كل حاجة في التسويق هي عبارة عن اكتسابك وحفاظك على العملاء، وعلشان كده لازم يكون عندك فهم واضح عن مين هم أصلا، فين هم، وبرضه فهمك عن ايه بالظبط بيدور في دماغهم ومصدقينه عنك وعن منتجاتك وعن خدماتك وعن ازاي بيشتروا. أي تحليل محترم وعالي الدقة بيكون عن العملاء بيبدأ غالبا بتحديدك مين هو العميل بالظبط، وإزاي تحدد العميل اللي ليه تأثير كبير وواضح، وإزاي تقدر توصل للعميل ده، وتقدر تعرف العميل على نطاق واسع أو تقدر تعرفه على نطاق محدود وجدا كمان. يعني على سبيل المثال خلينا نبص مع بعض على سوق الشنط الحريمي. التعريف الواسع هنا للعميل هو أي امرأة محتاجة حاجة تساعدها في شيل الموبايل والفلوس، وفي الحالة دي فأي مرأة هي تقريبا عميل محتمل. ممكن بقى تحدد الموضوع أكتر بمعنى إنك تحدده مثلا حوالين سلوك الشراء، وتقول إن العميل هو أي مرأة محتاجة تبدل شنطتها خلال سنة. وممكن تكون أكتر وأكتر تحديدا وتعرف العميل حوالين ولائه للبراند للعلامة التجارية، وفي الحالة دي تقدر تقول إن العميل هو أي مرأة بتستخدم علامة تجارية معينة للشنطة وبتوصي بيها لغيرها. ومع تعريفك ده للعميل هيكون معانا عدد عملاء أقل، ولكن مجموعة عملاء متحللة وجاهزة هتسوق لهم. بمجرد ما هتحدد العميل هتحتاج تفهم بقى دلوقتي ايه بيدور في دماغهم، وتعرف ايه مهم بالنسبة ليهم، وايه هي التصورات اللي عندهم حوالين منتجاتك وخدماتك مقابل المنافسين. دايما العملاء بتشتري لأسباب معينة ومختلفة طبعا، ولكن في أسباب بيكون ليهم أهمية أكتر من أسباب تانية. فأنت لو قدرت توصل وتعرف إيه الأسباب الأكتر أهمية للعملاء، فأنت بيها تقدر تغريهم وقت جذبك ليهم على الشراء، أو بيها برضو تقدر تعلي وترفع من قيمة السبب ده واللي خلاهم في الأول يشتروا بس من حد تاني. هتحتاج برضو تقيس ازاي هم قيموا منتجاتك قدام منتجات تانية، وازاي بتقدم كل فايدة. فهم ممكن يكون عندهم تصورات كتيرة هتحتاج تغيرها وتخليك تحط ميزة رئيسية لمنتجك تكون أفضل من المنافسة. التحليلات دي هتكون مهمة بعدين لما تبدأ تقسم العملاء. دلوقتي تعالوا نرجع مع بعض لمثالنا بتاع الشنط الحريمي. تعالوا نتخيل سوا إننا عملنا مع بعض كام بحث تسويقي وعملنا تحليل للعميل ده. هنطلب من العملاء تقييم يتعمل على أهمية كل عامل أو دافع للشراء، والمقياس هيكون من 1 ل10 على أساس إن 10 هو الأعلى. وهنطلب منهم برضو تقييم على تصوراتهم لكل علامة تجارية للشنط، وإزاي هيتم تقديمها لعامل أو دافع الشراء ده، والمقياس برضو من 1 ل10. خلينا نكتشف إيه اللي ممكن نتعلمه بالتحليل. اولا هيتم تصنيف عامل او دافع الشراء للشنط الكروس على انه اعلى تصنيف، وده خبر كويس جدا للمصنعين او اصحاب الشركات اللي تخصصهم الشنط الكروس، لان ده اثبات من العملاء على انهم الافضل في السوق للشنط الكروس. ولكن لاحظ ان نفس الشركة مش هيتم تصنيفها على انها الاعلى في كل عامل او دافع للشراء. فعلى سبيل المثال مع السعة، فالموضوع راح مع شنط منافسين تانيين على ان شنطهم بتشيل اكتر وعندهم خيارات اكتر من الالوان. وبرضو الاسعار اتصنفت على انها اعلى بالنسبة للمنافسين، ده معناه ان عندهم شنط باسعار اقل. طب كل ده معناه ايه لشركتنا بقى؟ ده معناه ان الشركة بحاجة بانها تتمسك باهم مطلب واللي بيتعلق بالشنط الكروس، وانها تتجنب بقى في الوقت الحالي باي مقارنة تانية مع المنافسين، سواء كان التقييم عالي او قليل. على كل الأحوال المسوقين المتميزين المحترفين بيفهموا العملاء أكتر ما بيفهموا نفسهم. وقوة تحليل العميل دي هتأهلك على تطوير استراتيجية تسويق قوية. تحليل أي سوق معناه هو تقدير عدد العملاء المتوقع أو المحتمل اللي ممكن تقدر تبيع لهم منتجاتك وخدماتك. وفي تحليل أي سوق أنت هتكون محتاج إنك تجمع العملاء لأربع أنواع. اولا هم العملاء اللي بيشتروا منك، ومش بس اللي بيشتروا منك وخلاص، انا بتكلم عن العملاء اللي بيشتروا منك انت حصريا ومش منافس. ثانيا بقى العملاء اللي بيشتروا منتجاتك وخدماتك، ولكن الفرق بين دول وبين المجموعة الاولى ان دول بيشتروا برضه من منتجات وخدمات منافسيك. طب تفتكر ليه؟ هقولك. ده بيرجع لان في بعض المنتجات العملاء بتكون محتاجة فيها خيارات. ولمثال قوي على ده فمثلا سوق الملابس، فانت نفسك لبسك بالتاكيد بتشتريه من اكتر من مكان من اكتر من براند. او سوق الالكترونيات، فانت مثلا عدد العملاء اللي هتروح تشتري من محلك او شركتك اللي فيها براند واحد تليفون مش هيكون زي عدد العملاء اللي هتروح تشتري من شركة تانية او محل تاني فيه 3 براندات. ثالثا هم العملاء اللي بيشتروا بس من منافسيك ومش منك على الاقل لحد دلوقتي.
واخيرا رابع فئة او مجموعة هم العملاء اللي ما بيشتروش نوع منتجك لا منك ولا من اي حد، والمجموعة او الفئة دي بنسميهم مستخدمين من غير فئة. فبدل من انك تاخد حصة او حصولك على جزء من سوق المنافسين، فحصولك على الفئة الاخيرة ديت من العملاء ده هيساعدك على زيادة الحجم الاجمالي للسوق. دلوقتي لما هنقدر العدد المتوقع والمحتمل من العملاء اللي ممكن نقدر نجذبهم من الكام فئة او النوع دول من العملاء، فاحنا بنقوم بده علشان نقرر ايه بالضبط محتاجين نركز عليه في استراتيجيتنا التسويقية. في التسويق هي عملية بخطوتين: اولا بنقوم بتقدير العدد الاجمالي للعملاء، ثانيا بنعمل افتراضات بنسب مئوية ممكن بعد كده نحولها لعلامتنا التجارية. وقعت مني؟ تعالوا مع بعض نعمل مثال. لنفترض انك صانع لشنط حريمي، وتعالى برضو نعرف مين هم العملاء المتوقعين المحتملين ليك، وهنقول ان هم مثلا نساء وبتتراوح اعمارهم من بين ال 15 سنة وال 65 سنة، وانهم هيشتروا شنطة خلال السنة الجاية مثلا. انا هفترض معاكم ان النساء بيغيروا شنطهم كل 5 سنين، فده معناه ان 20% من اجمالي السوق هيشتروا شنطة جديدة كل سنة. فبالنسبة لمجموعتنا لفئتنا الأولى، ممكن نقول دلوقتي رقم افتراضي بإن في السوق المصري عندنا في الشركة 30 ألف عميلة مخلصة للشركة. تقدر على فكرة تجيب بيانات المبيعات بسهولة من بياعين التجزئة الأونلاين زي مثلا أمازون أو جوميا أو غيرهم، أو برضو من المتجر الإلكتروني الخاص بيك أنت كمان. بعدين هنروح على الفئة والمجموعة التانية، واللي بمسمى العميل متعدد العلامات التجارية، وسميناهم كده لأنهم بيشتروا نفس المنتجات ولكن من مصادر أو براندات مختلفة. وفي مثال شنطتنا أنا أعرف ناس بيشيلوا أكتر من شنطة. والدتي مثلا عندها مش أقل من 3 ل 5 براندات شنط يد وكتف، وبتبدل بينهم كل شهر أو مناسبة، ولكن في السوق ده هنفترض ب 3000 عميلة تقريبا بس. والمجموعة الثالثة هم العملاء اللي بيشيلوا شنطة من المنافسين، وفي مصر في حوالي 30 مليون امرأة بيتراوح أعمارهم من بين ال 15 لل 65 سنة. وتعالوا نبسط العملية الحسابية ونفترض إن كلهم بيشيلوا شنط. والمجموعة الرابعة والأخيرة هم غير مستهلكين الشنط تماما، وفي الفئة أو المجموعة دي هنحط صفر. دلوقتي احنا محتاجين نقدر قد ايه بقى نقدر نجيب منهم بيع، واحنا قلنا ان شركتنا عندها حوالي 30 ألف عميلة مخلصة، واللي فيه منهم هتغير شنطتها السنة دي. بالتالي احنا هنضرب عدد العملاء بتوعنا الإجمالي ده 30,000 في معدل التغيير ال 20% السنوية اللي قلنا عليها، وده معناه إن 6000 عميل عندنا من المحتمل جدا إنهم يغيروا السنة دي شنطة مننا، بخلاف مقارنتنا مع المجموعة الرابعة ففي 30 مليون عميلة من المحتمل إنهم يشتروا السنة دي شنطة. وأنا بوضح لك بس قد إيه كبير السوق ده. لو بصينا للتحليلات اللي عملناها دي هتلاقوا ان وضح قدامكم اننا عايزين نركز في استراتيجية التسويق على تحويل النساء من اتجاه المنافسين لعلامتنا التجارية. وعارفين لو قدرنا نجذب الفئة الأخيرة دول على شراء شنطنا أو على الأقل 1% بس منهم، فأنت بتتكلم إن عدد العملاء المتوقعين أو المحتملين من ال1% دول هيوصلوا لقرب ال 300 ألف عميلة. بمجرد ما هتنتهي من تحليل التسويق انت كده كملت مرحلة التحليل لعملية تخطيط التسويق. جه الوقت بقى انك تبدأ في صياغة استراتيجية.